مقاربة جلالة الملك محمد السادس في التعامل وفي تقديم الإجابات على هاد التحديات، سواء في القضايا الداخلية أو في قضايا السياسة الخارجية. كاين رؤية واضحة وأهداف استراتيجية واضحة، وشفنا شنو قال جلالة الملك في 1999 حول تعامل جديد مع قضية الصحراء المغربية. أنا ذاك كان بحال اللي كنقولوا le cap كان تحط، شنو هو نقطة الوصول كانت دارت 1999، هذه 26 سنة. مقاربة جلالة الملك كذلك فيها تحديد أهداف مرحلية وبواحد اللي يمكن نسميه واحد التأني الاستراتيجي اللي يمكن يبان بان لا راه الوقت كيضيع. لا، كاين واحد التأني استراتيجي باش كتنضج الامور. داكشي باش كنقول اليوم كنجنيو ثمرات، لان جلاله الملك وفق هذه المقاربة خلاها الثمرات باش تجنى في الوقت المناسب وانها تنضج. اليوم هذه المقاربة.